ايوه. متجوزه؟ جدا. حلو قوي جدا. دي جدا، دي تحسب له على فكره، دي تحسب له ما تحسبش عليه. جدا جدا. طيب عندك اولاد؟ عندي 4 بنات. ربنا يخليهم لك يا رب. طيب احكي لي بقى، متجوزه جدا، ايه الحكايه؟ المتجوزة جدا بقالي 20 سنة متجوزة. يعني أنا مش عارفة أبدأ منين، بس طبعا لا انا عايز اسال سؤال. المداخلة. يعني ايه جدا؟ يعني ليه جدا؟ يعني اللي حبه ما طالش لحد دلوقتي يا أسامة. يعني انت بتحبي جوزك؟ يعني اللي ادى كل حاجة كل حاجة كل حاجة، ولحد النهارده ما خدش ولا أي حاجة. تتكلمي انت تتحدثين عن زوجك؟ نعم. طيب. نعم. ربنا ما خلقش في الدنيا غيره، مش شايفه راجل غيره. ده انت بتعشقي جدا. حلو. في المقابل مفيش بني ادم. جاف شويه؟ لا مش شويتين، 24 شويه. السيد في نفسه كده قوي. بيحكم ويؤمر وينهي وانت على فكره عاجبك كده. وحيد امه وابوه. ايوه. وتربى كده. تربى انه يبقى له مكانه تانية. تمام. انا يعني اشهد الله اني انا ما قصرتش معاه والله ابدا في الحياه. طب ما تيجي نقول جدا. تيجي نقول ان ده اللي عجبك فيه، انه جامد قوي وناشف قوي وما بيهزرش قوي، وده اللي شدك ليه واتجوزتيه جدا. انا اتجوزته جدا، ما كنتش اعرفه اصلا، يعني احنا حبينا بعض كده، المفروض انه كان حب متبادل يعني. طب حلو، ما انت الحب المتبادل ده انت شفتي شخصيه قويه عجبتك. ممكن. لما اتجوزتيه لبستيه قوي. طيب خلاص. برضو انت من الباحثات عن العطف والحنان، مش كده؟ ايوه. ومش لاقياه. ايوه. وبيخش يقول لك يا بقى انت خلصتي الاكل ولا ايه؟ ويعمل لك كده. لا بيخش البيت. عارف انت بني ادم غير اللي في الشارع. لدرجه ان انا في يوم قلت له انا نفسي في ده، انا عاوزه ده. قولي له طب ما تيجي نعيش في الشارع، طالما انت في الشارع حاجه وفي البيت حاجه. قلت له. انا سبحان ربي العظيم يعني. ما تقوليش انك حلوه. لا مش هقول. عشان بس سبحان الله انا حلوه، بس انا بسمع الكلام ده والله العظيم بيجي لي على طول تخيلات ان انتوا العكس تماما. لا بالله انا حبيت. بابايا كان رافض الجوازه. قلت لك انا اللي جبت الذهب لنفسي هتقولي انت كدابه. لو قلت لك انا من اللي قالت على رايي اللي قال حصيره وقله ميه وكنت راضيه بكل حاجه. يعني اقل مني في كل حاجه. تمام. لكن لما حبيت ما دورتش على ولا اي حاجه. حلو. ولا اي حاجه خالص خالص خالص. تعالي اسالك شويه اسئله. اتفضل. هو مكفي بيته ماديا؟ انا عايشه وعايش 10 زيه. ولكن هو بيبخل على بيته؟ لا. يعني النهارده ممكن تكون انت زوجتي، انت اغنى مني جدا. أيوة. انما انا راجل موظف باخد مرتب مثلا 10 قروش، بطلع منه 9 لبيتي. مش بخيل، بس دخله ما يجيش 10 دخلي. فبالتالي انه انا كل شغلي وكل بهدلتي، انا ما قلتلكش انا بشتغل ايه، ما قلتلكش انه يعني مش حاسس بقيمته جنبي بسبب الناحية المادية. تمام. انه في يوم من الايام دخل عليا وهو متأثر جدا جدا وزعلان ومترقاش، فقلت له مالك سلامتك؟ قال لي كان عندي منظر النهارده يعني ارفع لك قبعه. قلت له خير. قال لي اب عنده 2 بنات بيلموا زباله يا اسامه معلش، دي تنزل تاخد الكرتونه من هنا، ودي ما بصوش لحد. ملخص الكلام ان الواحد لو اتجوز واحده من دول هتعرف قيمته. يا نهار ابيض، انا خدت الكلمه دي في صدري. قلت له انت لو انا عندي مثلا عبايه هات لي 10 وشوف انا اعمل معاك ايه، عندي شنطه هات لي. فهو يعني كلمه من ضمن الكلمات بيقول انا مش حاسس برجولتي معاها، انا مش حاسس بنفسي معاها. فاهم؟
يعني بقول له انت راكب عربيه اخر موديل ولابس توب بسم الله ما شاء الله عامل ازاي، وكل ده ولسه بتبص لشحاتها، عايز ايه؟ مش حاسس، فاهم انت؟ لما حد يقول له انت اخرك كذا هي اللي عملتك، فانا اقول لهم حرام عليكم، هي دي مشكلتي معاه، انه انا عمري ما قلت له انا جبت لك، انا اديتك، انا 16 بس سنه انت اللي بره مصر. بتجيبي له. برافو عليك. يعني 16 سنه العربيه انا بره الاخر مصر. موديل دي انت اللي جايبها له، ايوه، والبدل والشياكه والثياب الفاخره انت اللي جايبها كل له. حاجه كل حاجه. اه مش فارقني يا اسامه مين، المهم اني اعيش سعيده، مش مهم، انا عندي عيال اه وبناتي على وش جواز، مم. وانا ست، مش هقول لك انا محترمه، انا طب بقول لو لك أنا لو ست غيره. كفتي، لو مسكتي ايدك شويه عنه يحصل ايه؟ بنعيش عيشه قدر، بنعيش عيشه زباله. يعني بنعيش هو الناس يتضايق، بتفرج بينا. هو يتضايق مش كده؟ مش يتضايق الناس بقى ان انت بيقول لي خلاص بقى انت بقى معاكي قرشين، انت هتشوفي نفسك، انت لا كل وقت يعني انت طول الوقت. مثلا لو بطلتي تجيبي له لبس، بطلتي تجيبي له عربيه، بطلتي تجيبي له ساعه، بطلتي تجيبي له نضاره، الحاجات دي مش بطلتي بطلت، ايه؟ انا بشتغل وبديله فلوسي، كلها. انا بشتغل، اللي اه بشتغل بيه باليمين هو بياخده بالشمال. مم. وزرفت وقلت لا انا ليا حق وليا ما مم. ترقاش، بنقف اوقات كتير قوي على الطلاق بسبب النقطه زي دي، انه ابدا ماديات طيب ما الراجل 100 دخلتي. فل 14 وبيقلبك على السخان اهو. برافو عليك. الراجل بياخد مرتبك كله، يعني متضايق ليه طيب؟ متضايق ليه لما يشوف شويه انه انا طلعت بره ايديه. طيب بص يا بنت الناس، انت بيخش لك 10 قروش، نعم شيلي 2 على جنب، تمام. ممكن؟ بعد فوات الاوان للاسف. لا ما فاتش الاوان ولا حاجه. واخد بالك ازاي؟ ما تقوليش بعد فوات الاوان، احنا دلوقتي في فوات الاوان، في الحاله الاقتصاديه اللي احنا فيها دي هي منتهى فوات الاوان. نعم. خلاص اللي كان عامل قرشين راحوا، واللي عايز يعمل قرشين ينسى، والقصه كده. فبقول لك شيلي قرشين على جنب نعم. لاجل الزمن والحياه، محدش ضامن الظروف. ما بقولكيش ما تديلوش، اديله، بس شيلي قرشين على جنب. انت عايزه شويه حنيه ولطافه ولذاذه وحب وبتاع، مش كده؟ بني ادم ماشي بدور. استني بس، انت اللي عماله تقولي له ايه، فين الحب، فين الحنان، فين اللذاذه، انت لا وحشني. معكش، لا معكش خلاص. خلاص مش كده، يبقى خليكي بقى كده. عارفه منى زكي لما طلعت قالت ما عنتش في الفيلم؟ لا انا فاكره منى زكي وهي بتقول له انت خنتني كم مره، نمت مع كم واحده غيري. هو خانك أكتر. كمان؟ لا حول ولا قوه، خانك كمان؟ ايه؟ مفيش مره بتعدي من غير ما اعرفها، ولا مره. كتير هم قوي. وناس تعرفيهم ولا ناس ما تعرفيهمش؟ اول واحده هي اللي ذبحتني، وده كان ما اقدرش اقول عليها. صاحبتك الانتيم. وده يعني ما اتعلمتش، مشكلتي انه زي ما بيقولوا ما بتعلمش، يعني بنسى وببدا من اول. انت محتاجه جوزك ده، ها؟ محتاجه كده بالعقل كده، يتلعب على الشناكل، يتشقلط. ازاي بقى يعني؟ يا حبيبي ويا بيبي ولطافه ولذيذه وكل حاجه، وفجاه انت مختفيه، انت في حته تانية، انت واخده جنب، انت معاكي تليفون، عندك حاجه برايفت خاصه بيكي. محتاج يفكر، يشغل دماغه معاكي، لان من الواضح انك مش مدياله اي مساحه انه يشغل دماغه معاكي خالص. اشغل دماغي معاكي ليه وانت مدياني كل فلوسك وكل حياتك وكل قلبك وكل الدنيا؟ انا بقولكيش خوني والعياذ بالله، انا بقولك خليه يشغل دماغه شويه. هو نوع من انواع الجوازات اللي برضو فيها عقبات، ولكن قد تكون احسن شويه من المصايب السوداء اللي احنا بنسمعها.